لي غنيوه. اغنية وطنيه، اغنية وطنيه. قالت له غني لي غنيوه. غنيوه، فغنيت لي هذه الغنيوه. اهداء يعني. غنت لها دي؟ انت حد لذيذ لذيذ. تعرف تخيلتك بتغني ذيك الاغنية الثانية. ايش كنت اقول لي بتقول؟ وين يا مهاجر او الثانية. حسيتهم انه انا لما تيجي بطلع تفكر انت في كنت قاعد الموضوع. تغنيها علي، عشان جي حبيتهم ثنتينهم. يعني مو لمصلحتي. لمصلحتك، ايش فيك حلوة على صوتك. تاخذين شنو أمر الثانية؟ شخصي على شنو حسابي. ذيك الحلوة السريعة، شنو هي؟ السريعة. احبهم ليش خلوني شفت شلون؟ حسيت ان انت قاعد تغنيها تموت وانا بحبهم عيوني. انا امشي. انا مو عشان من احد مجنون. اتذكرك لما اروح. انا منهم جنوني، اجر الله والحسرة مو مرة الف مرة. الله. انا طالب قربهم ليش وانت تريد تبعدني؟ sorry. وعلى جسر مسيب سيبوني. سمعتها من قبل، سمعتها. يا دهر شوية ساعدني، كفى باللي توعدني، بذهب ما باتم والله وهم بتربعوني، وعلى جسر مسيب سيبوني. انزلها. أحبهم. بسمعها اول ما اطلع من هني بسمعها. اشوفك وين، اشوفك وين يا مهاجر. يا مهاجر. قل لي باي بلد صاير. في البحرين. قل لي باي بلد صاير، اشوفك وين يا مهاجر. فراقك مو سهل عندي ولا هي ازمة وتعدي، تعالوا طير. والله العظيم يطالعون ما على شنو؟ يطالعون بنظرات يعني انه يقولون ليش نايم في الحديقة. لا لا قاعد يغني على عادي. فكرة علي يريد يبتعد من عني يعني. ليش؟ حريته. شلون يعني؟ ما فهمت. يبي يبتعد منا؟ هو يريد يبتعد مني. ليش؟ ليش تبي تبتعد عنا؟ عنا احنا ليش؟ يقول ان انت تبي تبتعد عنا. ابتعد عنه؟ ليه؟ ليش؟ حبيبي. اقيس.